سلاح بگرم سلاحك. من امبارح فجرا الساعة 5 أصبح هجوم على قرية العزاوي. الهجوم قوي كان. بهالهجوم صارت مقاومة كبيرة من الرفاق الموجودين بالضيعة، ومن إلى حد هالدقيقة خلصنا الضيعة ومشطناها. بهالتمشيط وبالحرب بالمقاومة القوية اللي صارت، هلا الضيعة نظيفة ورجعنا المناطق كلها. مثل ما تشوفوا، السلاح اللي شلناه من على الدواعش اللي قتلناهم بالضيعة، مثل ما تشوفوا في بيكسيات، في روسيات، عدة RPGات، حشوات، رخوت، أحزمة ناسفة، زناجير بيكسي، شناطي بيكسي، العدة تبع الطبية تبع الدواعش.